السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير بصحة جيدة إن شاء الله. اليوم غنوريكم واحد الوصفة لعلاج السعال أو الكحة. أنا مجرباها شخصيا مع هذا الجو اللي كتشوفوا مرة بارد ومرة سخون، فكنتعرضوا للكحة لي حنا ووليداتنا. هاد الوصفة هذه أنا مجرباها ولوليداتي، قالتها لي واحد السيدة الله يجازيها بخير وجربتها فسبحان الله كتقضي على الكحة، وبغيت نشاركها معكم باش كلشي يستافد ان شاء الله. فهي بسيطه ومكوناتها موجوده في كل بيت، سهله وسهله ودغيا كتحضر. كنحتاج واحد الكاس ديال الحليب وثلاثه كاس الحليب كبير وثلاثه ديال الضريسات ديال الثومه كما كتشوفوا. كناخذوهم تنحاولوا نشرطوها شي شويه الثومه هكا باش تطلق لينا الماء ديالها. كنشرطوها بالسكين هكا مزيان. كناخذ الكاسرونه اللي غادي ندير فوق النار، كنديرها فيها ونضيف عليها الحليب، كاس كبير ديال الحليب، وغنخليها تقريبا واحد المده ديال 10 دقائق. عاد غنديرها فوق النار. من بعد ما دازت 10 دقائق تقريبا وهي كتطلق لينا الثومه في الحليب ديالنا، كنديروها على النار كنقصوا ليها البوطه باش يغلى لنا الحليب ديالنا غير بشويه. كل ما غلى لنا غير بشويه كل ما كتزيد الثومه كتطلق حتى كيوصل لدرجه تقريبا الغليان، وكنطفيو عليه. من بعد ما حيدته فوق النار كنصفيه هكا كما كتشوفوا. كنا درت خويا شويه الحليب. كنصفيه هكا وكنخليه حتى كيبرد شي شويه ونشربو وندخل النعاس. ملحوظه هامه، يعني ما نشربش من موراه الماء، يعني حتى اخر حاجه نبغي نديرها نبغي ندخل للفراش عاد نشربو. بالنسبه للوليدات الصغار معاهم كتجيب شي شويه الثومه الحروريه ديالها قاصحه، كنضيف لواحد شي شويه ديال السنيده ونحركو ونعطيه لهم. وصدقوني والله الا جربتوها ما غتندموا. انا نديرها شخصيا لوليداتي هاد الشتا كاع اللي فات، ما عمرني خديت لهم شي سيرو من الفارماسيين ديال الكحه. ديما كان فين ما ضرب شي واحد ضربو البرد كندير ليه غير الحليب والثومه، فهي راه رائعه. وكنعرفوا ان الثومه مضاده للفيروسات وهي كتقضي على الفيروسات، فهي راه جيده سبحان الله العظيم. وكنتمنى انكم تجربوا هذه الوصفه هذه وتفيدوا بها الغير. اي واحد تنصحوه بهذه الوصفه هذه اللي شفتو مسكين تيعاني ديما بالكحه، ديما تيكح، فهي مفيده ورائعه. وكنتمنى انكم تشجعوني تدخلوا القناه ديالي لا اول مره تدخلوا ليها بالضغط على الزر الاحمر وديروا لي لايك. ومع السلامه ودمتم في صحه جيده والى اللقاء.